Hello، كيفكن؟ تمام؟ اليوم بدنا نعمل make up Halloween. ف يلا نبلش، مش حطول بالمقدمة. بعرف مبين مدري كيف، بس انه بدي استحكم حاطه هيك. ف يلا go. ال make up كل شيء. فعندي تياب بدي البسهم هلا بفرجيكم، لانه هلا تيابي مبهدلين، يعني انه اسود مع الجوكر وكحلي ومدري شنو لابس البيجاما يعني مثل ما بيسموا. فحالبس هلا التياب وبفرجيكم. Go. Okay, so لبست. بحبكم كثير، ما تنسوا تعملوا لي subscribe و like، تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس، و فيكم تعملوا لي like على الانستا و follow على الانستا كمان بذات الوقت، و follow على تيك توك ولايكات. فراحوا الاخضر وانتزع شعري وكل شيء، انا فات اتحمم و bye. ونسيت خبركم انه ماني pro بال make up، بس انه حبيت اعمل فيديو، وبحبكم كثير، bye.